مهلا لك مهلا لك شو بدك؟ خديلي شهي قوي عبيلي رئتين هيك واسلخيهم نفخة لهالشموع طفيلي اياهم كلياتهم ما بدي ضو بالبيت بنوم لانه هي العايبة القليلة الشرف هلا عدان رجعتها هلا بتكون خلصت السهرة ما بقى الا توصل من عربدتها او شو دخل الشموع بالعايبة؟ لك قطع عمرك لما تتفهمني لك ميت مرة صرت قايل لك توب الفهم ما بيلبق لك ما بيلبق لك الا توب الجحشنة لا تتفهمني لك لا تتفهمني لك محضر لبزقة هيك أدراسة لا والله أدراسك لا والله أدى البيت كله لك قد زوبان السلوج على جبال الأمازون بدي أكلخها هالبزقة غطيها تغطاي أول ما توصل فهمتي بس ما بديها تشوفني لذلك يلا انفخي على شمو حصيني لك انفخي على هدول قومي انقبري الله ينزع مساكي يا عايبة يا قليلة الشرف